وبعد قليل إن شاء الله راح يكون معنا ضيف حلقتنا أيضا لليوم سعادة النائب أحمد القطاونة أبو مجاهد، أيضا للحديث أكثر حول دور مجلس النواب في دعم هذه المشاريع والتشاركية أيضا، وما هي الأمور التي تمت ما بعد اللقاء الذي حصل ما بين نواب محافظة الكرك مع مجلس المحافظة اللامركزية. هنالك يعني لقاءات حصلت ما بينهم منذ بداية مجلس النواب 19، وهنالك كان في تركيز على بعض الأمور وبعض النقاط من قبل النواب لحتى يشتغلوا عليها بشكل أكثر ولحتى يكونوا على اطلاع أول بأول. الآن يعني يسعدنا أن نرحب في سعادة النائب أحمد القطاونة أبو مجاهد. يسعد مساءك سيدي. حياك الله يا مرحبا، أهلا وسهلا. تحياتي إلك وخالص المحبة والتقدير. يعني كان بالود أنك تكون معنا بالاستوديو ولكن حضرتك اليوم بعمان. والله يعني أنا بتشرف إني أكون في الإذاعة، وللأسف حتى يعني نزولي لعمان التغى، وبرضه كمان يدوب استطعت إني أقدر الله يقويك التزم معاكم في الموعد للامانه، يعني هيك صحيح عنده شويه ظروف. صحيح يعني اهلا وسهلا. يعني حضرتك منذ الصباح، يعني اليوم انا يمكن على تواصل مع مدير مكتبه بقول لي والله لو تشوف من اليوم وهو مع فلان وعلان، يعني الله يقويك. وصدقا والله يا سعادتك مش مجامله، يعني لمثل حضراتك هكذا نريد النائب الكركي والنائب الاردني. الله يبارك فيك، وهذا واجبنا لا نشكر عليه، هو واجبنا ومطلوب منا شيء نحققه على أرض الواقع إن شاء الله تعالى، أن نقدر نخدم أهلنا في الكرك كاملة. الله يقويك يا سيدي، الله يقويك، يعطيك ألف عافية سيدي. يعني حديثنا لليوم عن دور مجلس النواب في التشاركية مع مجلس المحافظة، ومنذ أن يعني منذ بداية مجلس النواب 19 حصل يعني لقاء ما بين نواب الكرك ومجلس المحافظة، وكان في يعني دار الحديث حول نقاط معينة في مجلس المحافظة. وحقيقة قبل قليل كان معنا صايل بيك يعني رئيس مجلس المحافظة كان معنا على الهواء، ويعني أشاد في اللقاءات اللي حصلت ما بينكم بينه، وصراحة قال يعني لاحظنا بصدق من نواب الكرك والغيرة على الكرك وعلى المشاريع اللي بدهم يقدموها للكرك، وهذا ما نأمله من حضرتك سيدي ومن أيضا نواب الكرك. حدثنا عن دور النواب اليوم تجاه مجلس محافظة الكرك، وماذا قدموا أو ماذا سيقدموا في المستقبل. بسم الله الرحمن الرحيم. بداية أهلا وسهلا فيك أخ عبد الله، ما شاء الله عليك، أنت قامة شبابية محترمة وقامة إعلامية محترمة، ربي يحفظك. كل الاحترام لك ولإذاعة صوت الكرك في جامعة موسى الحبيبة. الله يحفظك سيدي. بداية أخي العزيز، مجلس المحافظات اللامركزية هي تجربة وطنية مقدرة، وعلى الجميع أن يقوم بتسهيل يعني مهامها ولتقوم بواجباتها يعني على أكمل وجه، بما يحقق إن شاء الله تعالى الجانب الخدماتي والجانب التنموي للمحافظات، يعني كل حسب موازنتها. مجالس المحافظات واللامركزية على مستوى مساحة الوطن الحبيب في اعتقادي هي تجربة جديدة، ولا بد من الاستفادة يعني من هذه التجربة بعمل يعني شيء من التقييم، لنقف عند بعض التشريعات والقوانين الناظمة لهذه العملية ولهذه التجربة، لتعالج في الأيام القادمة من حيث الصلاحيات، من حيث ما تستطيع المجالس أن تقدمه، وما هي إمكانياتها، وما هو أسس العدالة في توزيع الموازنات على المحافظات على مستوى المملكة. صحيح. في اعتقادي أن مجلس النواب، وإذا أردت أن أتحدث عن دائرة الكرك تحديدا، ما يطلب منا كثير تجاه مجلس محافظة الكرك، وتشرفنا سابقا وبداية النجاح أن التقينا مع مجلس المحافظة للوقوف عند كثير من المشكلات والتحديات والعقبات التي تواجه إخواننا في مجلس المحافظة. مطلوب من نواب الكرك لابد من الضغط حقيقة على الحكومة
يعني لأن تلتزم بأن يكون هنالك عدالة في التوزيع بالنسبة للموازنة. للأسف محافظة الكرك هذه أكثر من عام تكون في محافظة الكرك آخر محافظة في الموازنة، والمبلغ المالي لا يكتمل أساسا، حتى يعني رغم أنها تأتي في المرتبة الأخيرة من حيث ترتيب المبالغ المالية، إلا أنه كذلك الأمر يأتي أنه لا تصرف المبالغ كاملة، وهذا ينعكس سلبا على المشاريع وعلى الخطط وعلى الأولويات التي تريد وترغب يعني يرغب المجلس أن يحققها على مستوى المحافظة، وتنتقل بعض المشاريع وترصد من عام إلى عام آخر يعني على حساب الموازنة العام الذي يلي. وللأسف هذا يعني في اعتقادي هو فجوة يجب أن يتم إلغاها من خلال التواصل ما بين النواب وما بين مجلس المحافظة للضغط على الحكومات على الالتزام بالمشاريع الخدماتية والتنموية التي يتم إقرارها من قبل مجلس الموازنة في محافظة الكرك، يعني حتى تستطيع أن تؤدي دورها وتقوم بطرح العطاءات التي يعني مطلوبة منها حسب الأولويات في المحافظة. أضف إلى ذلك أخي لابد من تعزيز مجالس المحافظات بالاستقلالية المالية والنهوض فيها، يعني حتى تستطيع أنك تهيئ الظروف المناسبة لعمل هذه المجالس وتستطيع أن تقف عند الأولويات في محافظة الكرك. هنالك اللامركزية، وفي اعتقادي كان هنالك لقاءات سابقة ما بين مجلس النواب وأعضاء المجالس اللامركزية ورؤساء المجالس حتى يتم الوقوف عندها ومعالجة أي خلل ممكن أن يقف عائق أو تحدي أمام دور المجالس اللامركزية. نعم. الآن يعني أعتقد أن العديد من المشاريع قد لا تتحقق على أرض الواقع للأمانة. أعلم أن هنالك مشاريع كانت موجودة ويعني يرصد لها مبالغ مالية ولكنها لا تتحقق على أرض الواقع، وفي الغالب يكون أن هذه المشاريع قد تدرج يعني غالبية هذه المشاريع في أدراج المؤسسات يعني أو الوزارات لدى يعني لجان الدراسات، وتضيع من هنا وهناك وتلتغي وتنتهي السنة دون أن يكون هنالك مشروع حقيقي على أرض الواقع. طب سيدي إذا بدنا نتحدث يعني عن سامعني سيدي أن تقدم يعني المجالس يعني دورها الحقيقي الكامل على أرض الواقع. سيد طب إذا بدنا الآن نتحدث عن موضوع إنه العديد من المشاريع لم يتم تنفيذها على أرض الواقع لغاية الآن، حتى وإذا كان هنالك في مشاريع قيد التنفيذ يعني لا يوجد استمرارية لهذا المشروع بسبب تقليل الموازنة. يعني خلينا نحكي موازنة الكرك كانت 15 مليون صارت 2 مليون. شو سبب تقليل أو تخفيض الموازنة، وما هو دور مجلس النواب؟ يعني هل إنه الآن مجلس النواب قادر على إرجاع الموازنة كما كانت؟ يعني بحسب متطلبات محافظة الكرك من مشاريع في عدة قطاعات، سواء قطاع تعليمي، قطاع صحي، قطاع يعني شو ما كان قطاعات في يعني في العديد من الاحتياجات لمحافظة الكرك. ما هو دور مجلس النواب الآن في القيام يعني هذه الأمور؟ أنا أعتقد أنه الأخصائي للمجال عضوته يعني تحدث يمكن عن موضوع آلية يعني تحليل الموازنة، أو وهي المعايير اللي تعتمد في التوزيع الموازنة على مستوى المملكة. وأنا معلوماتي أن هناك 30% هاي نسبة ثابتة توزع على المحافظات بالتساوي بداية. 30% توزع على المحافظات بالتساوي، بعد هيك يأتي موضوع التوزيع بناء على عدد السكان، بناء على الفقر، نسبة البطالة، على مساحة المحافظة، المنشآت الاقتصادية، لها نسب وتوزع بناء عليها هذه الموازنة. للأسف الكرك رغم أنها يعني تأتي في المرتبة السادسة من حيث المساحة ويعني من حيث المساحة نعم، ويعني خلينا نقول نسبة الفقر كبيرة جدا، عدد صحيح. السكان ترتيبها تقريبا برضو السادس. رغم ذلك كله انه المحافظة تأتي في المؤخرة يعني الركب للأمانة في توزيع الموازنة العامة. هنالك نعم مشاريع تلغى
وأكاد أجزم أن الشارع الآن الحالي الذي نزل عطاؤه قبل فترة بسيطة والآن مباشر العمل فيه المتعهد اللي هي طريق العدنانية مؤتة. صحيح. هذا المشروع لم يكن هذا العام وليس على موازنة هذا العام، إنما هي على موازنة قبل سنتين، وللأسف لم يتحقق هذا المشروع إلا في هذا العام، وعلى حساب أي موازنة، على حساب موازنة هذا العام، وضاعت موازنته في الأعوام السابقة. يعني يفترض أنه تم تنفيذ هذا المشروع على موازنة قبل سنتين. نعم، يفترض أنه هذا المشروع نفذ على موازنة قبل سنتين، ولكن نفذوه للسنة هذه على موازنة 2021. أيوة نعم، وهكذا تفتقد كثير من المشاريع عندما تضيع في أدراج الوزارات والمؤسسات للأسف. ومن هنا يعني يأتي الآن دورنا كأعضاء في مجلس النواب ودائرة الكرك تحديدا أن يكون هنالك تواصل دائم ما بين أعضاء مجلس اللامركزية ونواب محافظة الكرك للمتابعة أولا بأول في الدوائر والوزارات، ولضبط عملية الإنفاق حتى ما ينتهي موازنة العام إلا وقد حصلت المحافظة على كامل موازنتها دون أي نقص، وحققت مشاريعها المطلوبة منها حسب الأولوية. طبعا هذه يقدرها إخواننا إن شاء الله في مجلس المحافظة على مستوى محافظة الكرك. مطلوب منا أن نكون في ظهر إخواننا وندعمهم ونقف إلى جانبهم، والضغط بشدة على الحكومة أن يعني تحترم قرارات مجالس المحافظات، وتحترم خططها، وتحترم مشاريعها وأولوياتها، والعمل على مساعدتها. وهذا دورنا يعني يأتي التشريعي في البداية. صحيح. بمشاركة إخواننا في مجلس اللامركزية. يا سيدي جزيل الشكر لك سعادة النائب أحمد القطاوني أبو مجاهد. إذا سمحت لي أخ عبد الله ملاحظة. أكيد، تفضل سيدي تفضل. يعني أنا بالمقابل كما أريد يعني من الحكومة، وأريد إن شاء الله تحقيق التشاركية ما بيننا وبين إخواننا أعضاء مجلس المحافظة للضغط على الحكومة يعني تنفيذ المشاريع ودعم الموازنة بداية العام بالشكل اللي يضمن توزيع يعني مكتسبات التنمية وبشكل عادل على مستوى المحافظات، حتى إن شاء الله تعالى تتحسن يعني جودة الخدمات المقدمة، وتتحقق يعني التنمية الحقيقية في المحافظة بشكل عام. أنا ما أريد من إخواني كذلك في مجلس المحافظة أن تكون هنالك توزيع عادل في داخل المحافظة من شمالها إلى جنوبها إلى أغوارها، أن يتم توزيع الموازنة التي تحصل عليها المحافظة بما يحقق العدالة داخل مدن وقرى محافظة الكرك، ليشعر الجميع بالجانب الخدماتي ويلمس أثر يعني المجلس إن شاء الله ومشاريعه وبصماته الطيبة في قرى الكرك كاملة ومدنها، يعني ولا يكون هنالك لمناطق على مناطق أخرى يعني لا سمح الله. وإحنا ظننا في إخواننا طيب وإن شاء الله تعالى. سيدي طب بما أنه تحدثت يعني بهذا بما أنه سعادتك تحدثت بهذا الموضوع، يعني هل إنه حضرتك بتشوف إنه قانون اللامركزية بحاجة لبعض التعديلات اللي بتحقق الغاية المرجوة منه لإعطاء دور أكبر لمجلس المحافظة في صناعة القرارات التنموية وأيضا توزيع مكتسبات التنمية بعدالة؟ يعني هل إنه بحاجة للقانون اللامركزية للتعديل؟ نعم مؤكد، كونه هو يعني تجربة وطنية جديدة وهي تجربة مقدرة، يعني لابد من مراجعة بعض التشريعات والقوانين لتنظيم العمل أكثر، وحتى لا يكون هنالك لا سمح الله تعارض في العمل حتى ما بين المجالس اللامركزية المحافظات والمجالس البلدية، يعني حتى نستطيع أن نصل أن يكون دورنا مكمل لبعض البعض. ولابد من يعني مراجعة الكثير من الأنظمة والتعليمات والقوانين الضابطة لهذا الموضوع. وبالنسبة للتوزيع داخل المحافظات، نعم أنا في اعتقاد لابد من وجود أسس رسمية تعتمد في آلية توزيع الموازنة الخاصة بالمحافظة على مستوى المحافظة من شمالها من منطقة لواء فضوع والقصر والقصبة الكرك المزار عي الغور، يعني الكل يجب أن يشعر ويلمس أثر هذا الخير إن شاء الله تعالى وأثر هذه المشاريع، يعني كل في منطقته. لا نريد يعني أن تكون
يعني لمنطقة على حساب منطقة أخرى. إن شاء الله تعالى صحيح. إحنا ظننا كبير جدا خيرا بإخواننا في المجلس أن يحققوا العدالة في هذا الأمر تحديدا. إن شاء الله يا سيدي، وأعانك الله على حملك، والله يقويك سيدي، ويعني إن شاء الله أنه ولكم جزيل الشكر الله على يعزك. يعني لمساتكم الطيبة، ويعني التأكيد على القضايا الهامة التي تخص المواطن والوطن بشكل عام إن شاء الله تعالى. أكيد يا سيدي، بارك الله فيك، جزيل الشكر لك سعادة النائب أحمد القطاونة، وشاكرين لك على تواجدك معنا ضيف لحلقتنا اليوم عبر الهواء مباشرة. تحياتنا لك. حياكم الله. يا هلا فيك. حياكم الله.